من هذا؟ السلام عليكم. عليكم السلام يا رحمة الله. مساك الله بالخير. أهلا يا حبيبي. كيف حالك يا اخي؟ والله كويس الحمد لله. يا اخي دقيت علي مرتين انت. يا شيخ أنا ما بيسوي اتصال، هذا نفر كلام يشيل جوال. عليك انا من المسلمين. كله نفرات مسلم، يعني أنت بس مسلم. انت اللي دقيت دقوا منحرك ان شاء الله. كيف كلام يا شيخ نفر أنت؟ الله أكبر عليك يا اخي حرام عليك يا اخي تقعد تدقدق علينا وحنا مع نسواننا. حرام لا أنت يا حبيبي، حرام عليك أنت. ياخذ عقلك ان شاء الله. ايش كلام عقلك يا عيب عليك والله عيب. رجال لا تدق على الناس دقوا منحرك ان شاء الله. والله انت نفر ما في كويس، ما في مزبوط انت. ها ايش كلام؟ ها خلي ولي ها. الله يصيبك. ان شاء الله انت يصيبك ربنا يا شيخ. لا تدق علينا الله يصيبك. يا شيخ روح سوي كلام تاني، انت ما في مزبوط، انت كل شويه ها ها. ايش كلام؟ السلام عليكم. ما في سلام، ما في كلام. مساك الله بالخير. ما في خير، انت نفر ما في كويس. كيف حالك يا اخي؟ ما في كويس؟ ايش يبغى انت؟ يا اخي دقيت علي مرتين انت. يا حبيبي انا ما في سوي اتصال، كيف كلام انت كده؟ ما عليك انا من المسلمين. الله اكبر، كله نفرات مسلم يا اخي. انت اللي دقيت دقوا منحرك ان شاء الله. انت والله ما في مزبوط، انت نفر ما في كويس. حرام عليك يا اخي تقعد تدقدق علينا وحنا مع نسواننا. يا حبيبي انا ما في اتصل، انت مجنون انت. الله ياخذ عقلك. ان شاء الله ربنا يشيل عقل انت يا شيخ، كلام فاضي ما في مزبوط انت. يا الله تدق على الناس. يا شيخ انت نهر حقك ان شاء الله جهنم وبئس المصير. يلا روح، ها كل مره ها ها روح يا شيخ. انت الله يصيبك. مصيبه انت يا مجنون يا تبان. لا تدق علينا الله يصيبك. شيل يا شيخ خلاص.